الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. النهارده هنعمل بتنجان مخلل. مقاديره بسيطه. دي هرسة الشطه اللي احنا عاملينها، بس دي بارده. توم وفلفل احمر، مش اكتر من كده، وانا عاملاه في التلاجة لاي حاجه انا بحتاج فيها. حشو توم، وعندي كزبره انا مخرطاها، اللي يقدر ان هو يعملها على الكبه ماشي، مش مشكله، لكن انا مخرطاها على ايديا اهي. واضيف لها الهريسه وابتدي اقلبها كده، واحط لها حوالي معلقه كمون، مش اكتر من كده، لان الهريسه دي طبعا مملحه، والليمون والعلب اللي احنا هنغلفه بيها. ودلوقتي هناخد البتنجان بتاعنا، انا غسلاه وفتحاه من جنب واحده اهو، هاخده احمره. في ناس بتعمله مسلوق، لكن انا بفضل الطريقه اللي انا بسويه في الزيت، يعني بحيث ان هو مجرد ما انه يطرى ويلين بخرجه على طول، وبحطه في علب زي دي، وبعينه في التلاجة بيقعد اسبوعين 3 على حسب ايه الاستعمال، وكل ما بيخلص برضو بنرجع نعمل تاني. هتشوفوه معانا وان شاء الله هيعجبكم. نصلي على النبي كده بقى ونقوم نحمر دلوقتي اهو. انا كده البتنجان بتاعي وهوطي عليه النار. هوطي عليه البوتاجاز، مش عايزه النار تكون عاليه، انا عايزاه يستوي كده براحته، ان شاء الله يعجبكم. هبتدي بقى اخرجه اهو. ودلوقتي انا خلاص هبتدي بالظبط كده، حشيتها اهو، وهبتدي ارصها في العلب بتاعتي اهي. اعمل واحده تانية كمان. دي بقى شوف مستويه خالص اهي. وابتدي احطها كده. نعمل كمان واحده لغايه ما اخلص كل الكميه اللي قدامي. هخلص كل الكميه وان شاء الله نوريها لكم. انا كده خلاص تمام كده. ابتدي بقى اعصر عليه الليمون. نعصر عليه الليمون بقى، نحط له معلقه خل، معلقه واحده خل. الطريقه دي كده اهو. احط له بقى كده معلقه خل، تحط في التلاجة، مفيش اي حاجه بتحصل له خالص. بقى البذره دي كمان كده تمام اهو قدامنا اهو. دول حوالي 2 كيلو بتنجان، وهم عملوا يا دوبك العلبتين دول. وادي برضو العلبه التانية طلع برضو ليمونتين اهو. واحط لهم معلقه خل، وبتتقفل وتتحط في التلاجة، تاكلي مع اي حاجه انت عايزاها. اتمنى وصفتنا تكون عجبتكم. اترككم في رعايه الله.